عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ شكرا على الاشتراك ديالكم في القناه. اليوم عندنا درس جديد، سيستم ديماراج. عندنا لورغان ديمارور، غنشوفو لا فونكسيون غلوبال ديالو و لي كومبوزون ديالو ان شاء الله. عندنا l'objectif de la séquence: mettre en situation, analyser la structure et le fonctionnement du système de démarrage. غنشوفو la définition du système de démarrage. Le circuit de démarrage comprend l'ensemble des pièces du moteur thermique. circuit de démarrage عنده واحد مجموعة ديال لي بياس في الموتور thermique permettant la mise en fonction autonome. هادي الشيما ديال circuit de démarrage. كنشوفو فيها الباتري، كونتاكت، ديمارور. كنعطيو هو انرجي الكتريك، كيعطينا هو انرجي. الباتري كيعطي للديمارور انرجي الكتريك. الديمارور تيدور ديال الفولاموتور بواحد انرجي ميكانيك من لونسور. احنا غنشوفوها اخوتي. و لاكسيون ديال الكونديكتور ديال الديماراج، شوف فاش اكسيوني الكونديكتور كيعطي الرولي كيأكسوني لونسور باش دور الفولاموتور. لي كاركتيرستيك فونكسيونيل تعطيو الانرجي الكتريك، هو تعطينا الانرجي ميكانيك. الانرجي الكتريك كتجي من الباتري، والانرجي ميكانيك كتجي من الانرجي الكتريك كتجي من الباتري باش تيأكسوني الكونديكتور رولي كي اليمونتي الديمارور باش يدور اللونسور، واللونسور كيدور الفولاموتور. لاكسيون ديال الكونديكتور فاش كيديماري. فونكسيون غلوبال ديال الديمارور: transformer énergie électrique en énergie mécanique pour démarrer le moteur thermique. كان تيحول لينا واحد انرجي الكتريك لانرجي ميكانيك باش يديماري لينا الموتور تيرميك. تكون عنده واحد الكوبل ريزيستون ديال الموتور، وتعطينا واحد الانرجي كالوريفيك ديمارور، وتعطينا البروي ديال اللونسور. لي كومبوزون ديالو عندنا 1 لوني، 2 fourchette، 3 noyau plongeur، 4 solenoid، 5 palier porte-balai، 6 inducteur، 7 induit، 8 lanceur. هادو هما لي كومبوزون خوتي ديال الديمارور. عندك 1 هو لوني، 2 fourchette، 3 noyau plongeur، 4 solenoid، 5 palier porte-balai، 6 inducteur، 7 induit، 8 lanceur. Constitution: un démarreur est constitué de 3 parties. الديمارور كيتكون من 3 الحوايج مهمين، 3 حوايج اساسيين فيه الديمارور: موتور الكتريك، سولينويد، واللونسور. هما هادو خوتي. موتور عندك 3 الحوايج: الموتور الكتريك والسولينويد واللونسور. 3 الحوايج مناش كيتكون الديمارور. هذا الموتور الكتريك. الموتور الكتريك كيترانسفورمي انرجي الكتريك و انرجي ميكانيك. هذا هو الموتور الكتريك اللي كيحول لنا من انرجي الكتريك لانرجي ميكانيك. تتكون لي كومبوزون ديالو، كيتكون اربع داندوي، 2 انغولمون داندوي، 3 نوايو، 4 كوليكتور، 5 ماس بولير، 6 انغولمون دانديكتور، 7 بالي، 8 بورت بالي. الموتور الكتريك كيتحول، عنده الانواع ديالو 3. c'est un noyau magnétique en toile fonction ديال الروتور ou l'induit. c'est un noyau magnétique en toile d'acier dont les enroulements sont de grosses sections et de faibles résistants internes. Il existe 3 types d'induits. 3 انواع ديال الاندوي. كاين اندوي ا كوليكتور طومبور هو الاولاني، كاين اندوي ا كوليكتور بلا هو الثاني، كاين اندوي ا كوليكتور بلا دوبل سبير. الاندوي فيه 3 ديال الانواع: فيه اندوي ا كوليكتور طومبور، فيه ا كوليكتور بلا، كاين اندوي ا كوليكتور بلا دوبل سبير.
Le stator ou l'inducteur. La fonction dialogue est constituée d'une carcasse sur laquelle sont fixées les masses polaires autour desquelles sont bobines le roulement d'inducteur. l'inducteur تيكونوا فيه او ستاتور تيكونوا فيه لي بوبين لداخل. الا عطيتيه الكتريسيتي تيعطيك الشومانيزيك. مناش كيتكون كاركاس، واحد الكابل تيمشي لبريس الباتري، ولونغولمون دانديكتور تيكونو لداخل بحال ليمون، والماس بولار هو تيكون لداخل. غنشوفو دابا اللونسور، الكونستيتيسيون ديال اللونسور، لي كومبوزون ديالو اللي كيدور لينا الفولا موتور. عندك البينيو الدور ديالو au démarrage il assure la liaison entre le moteur électrique et la courante du volant moteur. هاد البينيو هذا هو اللي كيدور لنا الفولا موتور. ملي كتجي لاكسيون ديال الديمارور البينيو كيدور لنا الفولا موتور. roue libre واللي كيتكون حتى من roue libre elle évite l'entraînement du démarreur quand le moteur démarré. roue libre il a démarré الموتور. الغو ليبر تيفيتي الدوران ديال اللونسور. غنشوفو لي كومبوزون ديال اللونسور. عندك واحد فلاس كوتي دون تريتمون، جوج فورشيت، 3 روسول دون كونتر دون، اونترينور 4، 5 غو ليبر اكالي، 6 بينيو، 7 اربر داندوي. هادو هما لي كومبوزون ديال اللونسور هما هادو. غنشوفو دابا عاوتاني اون كوب. بينيو، غو ليبر، روسول دونتي. عندك غو ليبر، 2 بينيو، 3 باغ. هذا الرسم اون كوب، قطعناه اون كوب. 3 باغ، 4 رومب دو طرافاي، 5 غالي، 6 كو دو بينيو، 7 روسول، 8 اربر داندوي. هذا اللونسور ريال وهذا اللونسور اون كوب. غنشوفو دابا الغراف فونكسيونيل ديال الديمارو. كنعطيو لينيرجي الكتريك، كيعطي السولينويد كي اليمونتي الموتور الكتريك يبيلوتي لا فورشيت، ومن بعد كي اونطريني لو موتور تيرميك، واللونسور كاسير لا ليزون ميكانيك ديال الديمارو. هادي هي الغراف فونكسيونيل، الشيما الفونكسيونيل ديال كيفاش كيخدم الموتور. سيركوي ديماراج، لاكسيون ديال الكونديكتور، والفورشيت ديبلاس لو لونسور. الفورشيت كديبلاسي لو لونسور باش يدورنا الفولا موتور. وهذا لا فان ديالنا اخوتي. شكرا على الاشتراك ديالكم والتتبع ديالكم. ان شاء الله درس جديد ان شاء الله في الحلقه الجايه. نتوما بارطاجيو وشاركوا في القناه لتعاون الفائده. شكرا اخوتي والى اللقاء.